ما هو هذا العمر اللي عمل هذا الحصاد اللي عم تحكي عنه. اليوم مرافقك بحفل يعني تاريخي، يعني نقول بقبرص، بعد هالعمر ما شاء الله بتلاقي هال يعني الحصاد قدامك، بتقول نفعت هالسنين كلها يا عاصي؟ ما هو هذا العمر اللي عمل هذا الحصاد اللي عم تحكي عنه. يعني اذا ما في قصص متينة، ما في ريبرتوار كثير مهم عايش مع الناس، مع الكبار والصغار، مثل ما شفت اليوم يعني اللي عمرهم 10 سنين واللي عمرهم 50 سنة عم يغنوا الاغاني وحافظينهم وترند. كلنا بنعرف اليوم اغلب الاغاني اللي انا قدمتها بالتسعينات وما قبل 2010 ترند اليوم على ال social media وعلى كل وسائل التواصل الاجتماعي. فهذا اكيد شيء بيسعدني، لانه بياكد لي على انه انا اللي كنت عم بشتغل عليه شيء مزبوط وصح.